بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بحضراتكم في قناه شقق البيع في الاسكندريه في مدينه 6 اكتوبر العجم شاطئ النخيل. هنقدم النهارده لحضراتكم عرض مميز جدا، شقه بحر شرقي رابع نمره من البحر، على بعد خطوات للبحر والشاطئ، في موقع ممتاز بسم الله ما شاء الله، وكمان بجوار الشارع الرئيسي. تصلح للاقامه او المصيف او الاستثمار. شارع ممتاز، عماره ممتازه، عماره 5 طوابق. عرضنا بالطابق الرابع بحر شرقي، مدخل وسط. بسم الله ما شاء الله. دي المسافه للبحر. شارع ممتاز وجميل. نتفرج مع بعض على العرض. مدخل العمارة، أسانسير. بسم الله الرحمن الرحيم. مدخل الشقة، عداد الكهرباء، عداد قديم. بسم الله الرحمن الرحيم. مطبخ أمريكاني، ريسبشن. ريسبشن كبير. شقة متشطبة سوبر لوكس، على الفرش مباشرة. الريسبشن من زاوية تانية. المطبخ من الداخل مطبخ أمريكاني كبير. طرقة التوزيع، حمام. غرف النوم أول غرفة متشطبة جبسون بورد. غرفة نوم كبيرة. الغرفة التانية. بسم الله ما شاء الله، متشطبة جبسون بورد. الفرندا. فرندا كبيرة بحر شرقي. الرؤية من فوق للبحر، رؤية البحر على الطبيعة. بسم الله ما شاء الله. شقة جميلة وفي موقع ممتاز. ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. وبكده بيكون عرضنا اكتمل. نتكلم مع بعض على تفاصيل الوحدة بالكامل. عرضنا النهارده من قناة شقق البيع في الاسكندرية في مدينة 6 أكتوبر العجم شاطئ النخيل. بنقدم لحضراتكم شقة بالطابق الرابع بحر شرقي، أسانسير، مسجلة في الجمعية، كاملة المرافق، مية وكهرباء. بنستلم آخر فواتير كهرباء ومية بتاريخ اليوم. موجود أسانسير وحارس خاص بالعقار. بسم الله ما شاء الله. المساحة الإجمالية للشقة 120 متر، مكونة من غرفتين نوم وحمام ومطبخ أمريكاني كبير وريسبشن كبير وفرندا كبيرة. على الشارع بتشوف البحر بحر شرقي. الموقع ممتاز، رابع نمرة من البحر، كمان بجوار الشارع الرئيسي. ربنا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. السعر الإجمالي للشقة 510,000، قابل للتفاوض والاستلام فوري. بسم الله ما شاء الله. ربنا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. ومن داخل المكان كان معكم أبو محمد صاحب قناة شقق البيع في الإسكندرية في مدينة 6 أكتوبر العجم شاطئ النخيل. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعمونا بلايك والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد ومميز مع شقق البيع في الإسكندرية. أشوفكم إن شاء الله على خير في عرض جديد وشقة جديدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.